Have you ever claimed to be a US citizen in writing or any other way؟ هل ادعيت أنك مواطن أمريكي كتابة أو بأي طريقة أخرى؟ الجواب يكون no. من المحتمل أن يسأل الضابط What does claimed mean؟ ماذا يعني الادعاء؟ الجواب يكون بكل بساطة to pretend بأن تدعي شيء ما. بعدها سوف يسأل الضابط Why؟ لماذا لم تدعي أنك مواطن أمريكي؟ الجواب سوف يكون I am not citizen. أنا لست مواطنا. Have you ever registered to vote in any federal, state or local election in the United States؟ هل سبق لك وأن سجلت للتصويت في الولايات المتحدة؟ الجواب no. Why؟ الضابط سوف يسأل Why؟ لماذا؟ الجواب سوف يكون I am not citizen. أنا لست مواطنا. Have you ever voted in any federal, state or local election in the United States؟ هل سبق لك أن قمت بالتصويت للانتخابات في الولايات المتحدة؟ الجواب no. Why؟ الضابط سوف يسأل Why؟ لماذا؟ الجواب سوف يكون I am not citizen. أنا لست مواطنا. للسؤال الثاني والثالث قد يسأل الضابط What does vote mean؟ ماذا يعني التصويت؟ الجواب يكون بكل بساطة to elect بأن تنتخب. to elect. السؤال الرابع يحتوي على فرعين A و B. إذا كان الجواب لا ف B ليس ضروريا للإجابة عنه. A. Do you now have or did you ever have a hereditary title or any order of nobility in any foreign country؟ هل لديك لقب وراثي أو لقب أمير مثلا في أي بلد أجنبي؟ الجواب سوف يكون لا no. بعدها من الممكن أن يسأل الضابط ليتأكد من فهمك للسؤال What is title of nobility؟ أو What is an order of nobility؟ ما معنى عنوان النبالة؟ الجواب سوف يكون Like to be a king or prince, sir. Like to be a king or prince, sir. بمعنى أن تكون ملك أو أمير. Have you ever been declared legally incompetent or been confined to a mental institution؟ هل تم تصنيفك بغير مؤهل عقليا أو مجنون أو تمت إحالتك إلى مستشفى الأمراض العقلية؟ الجواب سيكون no. سوف يتأكد الضابط من فهمك للسؤال What is legally incompetent؟ ما معنى مريض عقليا؟ الجواب سوف يكون sick in the mind. مريض في العقل. What is mental institution؟ ما معنى مستشفى الأمراض العقلية؟ A hospital for people sick in the mind. مستشفى للناس المرضى عقليا. Do you owe any overdue federal, state or local taxes؟ هل لديك أي ضرائب لم تدفع بعد؟ الجواب يكون no. الضابط سوف يسأل What does owe mean؟ ما معنى كلمة مديون؟ الجواب يكون كالآتي owe means not paid yet. الدين معناه لم يدفع بعد. Have you ever not filed a federal, state or local tax return since you became a lawful permanent resident؟ ترجمة السؤال هو أنه هل سبق لك وأن لم تقم بإملاء أوراق التاكس منذ أن أصبحت مقيم دائم؟ الجواب يكون بالتأكيد لا. وإذا سأل عن معنى كلمة filed معناها ملأ
ملأ استمارة؟ الجواب يكون to store information، يعني تضع المعلومات في استمارة أو أي ما شابه. إذا سأل الضابط What does a lawful permanent resident mean؟ الجواب يكون a green card holder. السؤال الثامن Have you called yourself a non-US resident on a federal, state or local tax return since you became a lawful permanent resident؟ هل سبق لك وأن سميت نفسك غير مقيم في الولايات المتحدة في أوراق التاكس منذ أن أصبحت مقيم قانوني دائم؟ الجواب بالتأكيد يكون no، كلا. ربما يسأل الضابط why you did not call yourself a non-US resident؟ لماذا لم تسمي نفسك غير مقيم في الولايات المتحدة؟ الجواب يكون I am a green card holder. أنا حامل للبطاقة الخضراء، يعني أنت مقيم دائم. A. Have you ever been a member of, involved in, or in any way associated with an organization, association, fund, foundation, party, club, society, or similar group in the United States or in any other location in the world؟ هل سبق لك وانضممت بأي منظمة كانت مثلا لجمع التبرعات، نادي أو أي منظمة أو مجموعة مشابهة لهذا الشيء في الولايات المتحدة أو في أي مكان بالعالم؟ الجواب يكون غالبا no، لا. ربما يتأكد الضابط من فهمك للسؤال فيعيد سؤالك مرة أخرى عن معنى كلمة organization أو كلمة association. organization معناها منظمة. تستطيع الإجابة كالآتي: a group of people have same goal. مجموعة من الناس لديهم هدف مشترك. Have you ever been a member of or in any way associated either directly or indirectly with A. the Communist Party, B. any other totalitarian party, C. a terrorist organization؟ هل انضممت إلى أي مجموعات متشددة أو إرهابية؟ جميع الأجوبة تكون no. من المحتمل أن يسأل الضابط why؟ They are bad people. هم أناس سيئون. من المحتمل أن يسألك أيضا عن the Communist Party، الحزب الشيوعي. ربما يريد أن تعطيه مثال على الكوميونست بارتي، فيكون الجواب بكل بساطة China. في الصين الحزب الشيوعي موجود، فتقول the Communist Party of China. ومن المحتمل أيضا أن يسأل عن كلمة terrorist، فيكون الجواب like ISIS dash. إذا سأل الضابط what is totalitarian party؟ يكون الجواب like Nazi regime، النظام النازي. Have you ever advocated either directly or indirectly the overthrow of any government by force or violence؟ هل دافعت بطريقة مباشرة أو غير مباشرة في قمع أي حكومة بالقوة أو بالعنف؟ الجواب يكون no. من الممكن أن يسأل الضابط What is overthrow؟ ما معنى الانقلاب؟ الجواب يكون بكل بساطة to remove a government، إزالة الحكومة. Have you ever persecuted either directly or indirectly any person because of race, religion, national origin, membership in a particular social group, or political opinion؟ هل سبق لك أن اضطهدت بشكل مباشر أو غير مباشر أي شخص بسبب العرق، الدين، القومية، العضوية في مجموعة معينة،
أو في حزب سياسي معين؟ الجواب يكون no. What does persecuted mean؟ ما معنى كلمة اضطهد؟ يكون الجواب بكل بساطة ill treatment، سوء المعاملة. Between March 23, 1933 and May 8, 1945, did you work for or associate in any way, either directly or indirectly, with ما بين سنة 1933 وسنة 1945؟ هل عملت أو شاركت بطريقة مباشرة أو غير مباشرة مع A. The Nazi government of Germany، الحكومة الألمانية النازية. B. Any government in any area occupied by, allied with, or established with the help of the Nazi government of Germany، أي حكومة شاركت في احتلال أو ساعدت الحكومة النازية. C. Any German, Nazi or SS military unit, paramilitary unit, self-defense unit, vigilante unit, citizen unit, police unit, government agency or office, extermination camp, concentration camp, prisoner of war camp, prison, labor camp or transit camp. هل عملت بالحكومة النازية كسجان أو في وحدات عسكرية أخرى؟ الجواب يكون لجميع هذه الفروع no. لكن الضابط يريد التأكد من أنك قد فهمت السؤال، فيقوم بسؤالك why؟ لماذا لم تنضم لهذه المجموعات؟ فبعد قراءة الضابط للسؤال 13 بكل فروعه يكون جوابك 5 كلمات: because they are bad people، لأنهم أناس سيئون. What is Nazi government؟ ما هي الحكومة النازية؟ أعطيني مثال. Give me an example. يكون الجواب هتلر. هتلر هو مثال للحكومة النازية. Were you ever involved in any way with any of the following؟ هل كنت سابقا منضم أو مشارك بأي طريقة مع ما يلي: A. Genocide، إبادة جماعية. B. Torture، تعذيب. C. Killing or trying to kill someone، قتل أو محاولة قتل شخص ما. D. Badly hurting or trying to hurt a person on purpose، إيذاء أو محاولة إيذاء شخص ما عن قصد. E. Forcing or trying to force someone to have any kind of sexual contact or relations، اغتصاب أو محاولة اغتصاب شخص ما لغرض أو علاقة جنسية. F. Not letting someone practice his or her religion، عدم السماح لشخص ما بممارسة دينهم الخاص. وبالتأكيد الإجابة تكون على السؤال 14 no لكل الفروع. أما إذا سأل الضابط عن معاني أي من هذه الكلمات في السؤال 14 يكون الجواب bad act to hurt people، عمل سيء لإيذاء الناس. السؤال 15 Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in any of the following groups؟ مختصر السؤال: هل شاركت في أي من المجموعات أو المجاميع التالية؟ جميع الفروع هي عبارة عن وحدات عسكرية وميليشيا وما شابه. A. Military unit، وحدة عسكرية. B. Paramilitary unit، مجموعة من الناس يتصرفون وكأنهم جيش، لكن هم في الحقيقة ليسوا
من ضمن الجيش الرسمي. C. Police Unit وحدة شرطة. D. Self Defense Unit وحدة الدفاع عن النفس. E. Vigilante Unit وحدة اليقظة. A group of people who act like police but they're not part of the official police. مجموعة من الناس يتصرفون وكأنهم بوليس لكنهم في الحقيقة ليسوا بوليس، ليسوا شرطة. F. Rebel Group مجموعة متمردة. Rebel Group مجموعة متمردة. G. Guerrilla Group عصابات. H. Militia مثل ما نعرف ميليشيات، ناس عندهم أسلحة خارج إطار القانون. I. Insurgent Organization منظمة متمردة. وبالتأكيد تكون الإجابة على جميع فروع سؤال 15 بكلمة no. على الأرجح لن يتم سؤالك عن معاني هذه الكلمات لأن شرح كل كلمة مكتوب بجانبها. مثال B, E, G، كل كلمة لديها تعريفها الخاص، لذلك لا أعتقد هنالك حاجة لسؤالك عن معاني هذه الكلمات. لكن إذا تم سؤالك فقط قم بالإجابة عن الأسئلة بكلمتين. illegal group مجموعة غير قانونية، ما عدا فرع A military unit وحدة عسكرية، C police unit وحدة شرطة، D self defense unit وحدة الدفاع عن النفس. أما باقي الفروع جميعها يمكن الإجابة بكلمتين. illegal group مجموعة غير قانونية. Were you ever a worker, volunteer or soldier, or did you otherwise ever serve in any of the following؟ هل كنت سابقا عامل، متطوع أو جندي، أو عملت في أي مما يلي؟ A. Prison or jail سجن أو حبس. B. Prison camp معسكر السجن. Detention facility مكان لإجبار الناس على البقاء. Labor camp مكان لإجبار الناس على العمل. E. Any other place where people were forced to stay أي مكان آخر يجبر الناس على البقاء. من المحتمل أن يسأل الضابط للتأكد من فهمك للسؤال. الإجابة تكون لجميع هذه الفروع هي a place for bad people مكان للأناس السيئين. Were you ever a part of any group or did you ever help any group, unit or organization that used a weapon against any person or threatened to do so؟ هل كنت جزء من أي مجموعة أو كنت سابقا قد ساعدت أي مجموعة أو أي منظمة كانت قد استخدمت السلاح ضد أي شخص أو هددت بفعل ذلك؟ الإجابة بالتأكيد تكون no. What does threaten mean؟ الإجابة تكون بكل بساطة to cause a damage يعني إحداث ضرر. وأيضا ممكن أن يسأل عن كلمة weapon سلاح. What does weapon mean؟ الجواب يكون a thing was made to cause damage شيء مصنوع لإحداث ضرر. Did you ever sell, give or provide weapons to any person or help another person sell, give or provide weapons to any person؟ هل قمت ببيع، إعطاء أو تزويد الأسلحة لأي شخص أو ساعدت شخص آخر بالحصول على أسلحة عن طريق شرائها أو ممكن إعطائها أو تزويد الأسلحة للأشخاص الآخرين؟ الجواب يكون no. Did you ever receive any type of military, paramilitary or weapons training؟ هل استلمت أي نوع من تدريبات الجيش، تدريبات شبه جيش أو تدريبات على الأسلحة؟ الجواب غالبا يكون no. Did you ever recruit, ask,
enlist, sign up, conscript, require, or use any person under 15 years of age to serve in or help an armed force or group. هل سبق لك وإن قمت بتجنيد أي شخص أو شخص دون سن 15 من العمر للخدمة العسكرية أو في مجموعة مسلحة؟ الجواب للسؤال 20 No. What does recruit mean? What does enlist mean? ما معنى كلمة recruit؟ ما معنى كلمة enlist؟ إجابة واحدة To join an army. الانضمام إلى جيش. Did you ever use any person under 15 years of age to do anything that helped or supported people in combat? هل سبق لك وإن استخدمت شخص دون سن 15 لفعل أي شيء قد ساعد أو دعم أناس كانوا يتقاتلون أو في القتال؟ الجواب للسؤال 21 بالتأكيد يكون No. What does combat mean? ماذا تعني كلمة combat؟ Combat means fighting between armed forces. قتال بين القوات المسلحة. Have you ever committed, assisted in committing, or attempt to commit a crime or offense for which you were not arrested? هل سبق لك ارتكاب أو مساعدة في ارتكاب أو محاولة ارتكاب جريمة لم تعتقل عليها؟ What does crime mean? What does offense mean? ماذا تعني الجريمة؟ Like, kill or steal. يعني كالسرقة أو القتل. Have you ever been arrested, cited, or detained by any law enforcement officer, including any immigration official or any official of the U.S. Armed Forces for any reason? هل سبق أن تم اعتقالك، امتثالك أمام القضاء، أو احتجازك بواسطة أي من ضباط تطبيق القانون بما في ذلك أي مسؤول هجرة أو أي من القوات المسلحة الأمريكية لأي سبب؟ الجواب لهذا السؤال في الغالب no. What does cited mean? What does arrested mean? What does detained mean? الجواب يكون جواب واحد فقط وهو seize someone by legal authority. الاستيلاء على شخص ما من قبل سلطة قانونية. Have you ever been charged with committing, attempting to commit, or assisting in committing a crime or offense? هل سبق وإن تم اتهامك بارتكاب جريمة أو محاولة ارتكابها أو المساعدة في ارتكاب جريمة؟ الجواب بالتأكيد يكون no. Charged معناها accused اتهمة. كلمة crime معناها جريمة، وكلمة offense أيضا معناها جنوح أو جريمة. فعندما يسأل الضابط عن معانيهما يكون الجواب like kill or steal. Have you ever been convicted of a crime or offense? هل تم إدانتك بارتكاب جريمة أو جنوح؟ What does convicted mean? ما معنى كلمة مدان؟ Declared guilty. أعلن مذنبا. Have you ever been placed in an alternative sentencing or rehabilitative program? For example, diversion, deferred prosecution, withheld adjudication, deferred adjudication. إنه هل تم تأجيل محاكمتك أو تم إعادة تأهيلك؟ إذا تم سؤالك عن معاني أي من هذه الكلمات ما عدا كلمة rehabilitative معناها إعادة تأهيل، فالجواب على بقية المعاني postpone a trial وهو تأجيل محاكمة أو تأجيل حكم. وإذا تم سؤالك عن معنى كلمة rehabilitative أو rehabilitation
معناها إعادة التأهيل، يكون الجواب كالآتي: restoring someone to normal life، إعادة شخص ما إلى حياته الطبيعية. Have you ever received a suspended sentence, been placed on probation, or been paroled؟ هل سبق لك وإن تلقيت حكما مع وقف التنفيذ أو حكم مؤجل أو أطلق سراحك بالإفراج المشروط؟ الإجابة بالتأكيد تكون no. وإذا تم السؤال عن معاني أي من هذه الكلمات يكون الجواب the release of an offender، الإفراج عن الجاني. Have you ever been in jail or prison؟ هل كنت سابقا في الحجز أو السجن؟ What does jail mean? What does prison mean؟ ماذا يعني الحبس أو السجن؟ A place for bad people، مكان للأناس السيئين. قمنا بعبور سؤال رقم 29 لأنه فقط إذا أجبت بنعم على الأسئلة من 23 إلى حد 28 يجب كتابة المعلومات مفصلة في سؤال 29 فقط في حالة الإجابة ب yes. Have you ever، هل سبق لك A been a habitual drunkard؟ هل كنت شخص مدمن على الكحوليات؟ What does habitual drunkard mean؟ ماذا يعني أن تشرب الخمر بكثرة أو تكون مدمن على المسكرات؟ الجواب يكون alcoholic، مدمن على الكحول. B have you ever been a prostitute or procured anyone for prostitution؟ هل سبق لك أن مارست الدعارة أو اشتريت أي شخص لفعل الدعارة؟ What does prostitute mean؟ What does prostitution mean؟ ماذا تعني الدعارة؟ Sex for money، الجنس من أجل المال. C have you ever sold or smuggled controlled substances, illegal drugs or narcotics؟ هل سبق لك بيع أو تهريب مواد منظمة قانونيا أو مخدرات غير مشروعة أو أي نوع من المخدرات؟ إذا تم السؤال عن أي من معاني هذه الكلمات تكون الإجابة فقط a drug to change the mood، مواد مخدرة لتغيير المزاج. D have you ever been married to more than one person at the same time؟ هل كنت متزوجا لأكثر من شخص في نفس الوقت؟ No، كلا. إذا كنت متزوجا لأكثر من شخص فالجواب يكون yes. What does married mean؟ ماذا تعني كلمة متزوج؟ To have a partner، بأن يكون لديك شريك. ننتقل إلى فرع E. Have you ever married someone in order to obtain an immigration benefit؟ هل تزوجت شخص من أجل أن تحصل على فوائد الهجرة؟ What does immigration mean؟ ماذا تعني الهجرة؟ To become a citizen of another country، بأن تصبح مواطنا في دولة أخرى. F have you ever helped anyone to enter or try to enter the United States illegally؟ هل سبق لك وأن ساعدت شخص لدخول الولايات المتحدة بشكل غير قانوني؟ No. ومن الممكن أن يسأل الضابط عن كلمة illegally، يعني بشكل غير قانوني. الجواب يكون بكل بساطة بكلمة واحدة unlawful، غير قانوني. G have you ever gambled illegally or received income from illegal gambling؟ هل سبق لك وأن قامرت بشكل غير قانوني أو استلمت دخل عن طريق المقامرة غير القانونية؟ No. What does gamble mean؟ ماذا تعني المقامرة؟ الجواب يكون play games of chance
For money. لعب ألعاب الحظ من أجل المال. H. Have you ever failed to support your dependents or to pay alimony? هل سبق لك وإن فشلت في دعم المعتمدين عليك أو أن تدفع النفقة؟ الجواب بالتأكيد يكون no. What does dependent mean? ماذا يعني المعتمد أو المعال؟ الجواب يكون a person who relies on another. شخص يعتمد على شخص آخر. What does alimony mean? ماذا تعني النفقة؟ A payment to spouse after divorce. هي دفعة من المال للشريك بعد الطلاق. I. Have you ever made any misrepresentation to obtain any public benefit in the United States? هل قمت بعمل أي تحريف للحصول على منفعة عامة في الولايات المتحدة؟ من المحتمل أن يسأل الضابط عن كلمة misrepresentation معناها تحريف. الجواب يكون بكل بساطة to change the facts. تزييف الحقائق. Have you ever given any US government officials any information or documentation that was false, fraudulent, or misleading? هل سبق وإن أعطيت أي مسؤول بالحكومة الأمريكية معلومات أو وثائق كانت خاطئة أو مضللة أو أي معلومات احتيالية؟ في حال سأل الضابط عن أي من هذه الكلمات يكون الجواب wrong info to gain benefits. معلومات خاطئة للحصول على فوائد. Have you ever lied to any US government officials to gain entry or admission into the United States or to gain immigration benefits while in the United States? هل سبق لك وإن كذبت على أي من مسؤولي الولايات المتحدة للدخول إلى الولايات المتحدة أو للحصول على فوائد الهجرة في داخل الولايات المتحدة؟ الجواب هنا يكون no. What does lie mean? ماذا يعني الكذب؟ To not say the truth. بأن لا تقول الحقيقة. Have you ever been removed, excluded, or deported from the United States? هل سبق وإن تم استبعادك أو ترحيلك من الولايات المتحدة؟ What does removed mean? What does excluded mean? What does deported mean? بما أن جميع معاني هذه الكلمات تعني طرد أجنبي من بلد ما، فيكون الجواب كالآتي: expel a foreigner from a country. طرد أجنبي من بلد ما. Have you ever been ordered removed, excluded, or deported from the United States? هل سبق وإن تم نفيك من الولايات المتحدة الأمريكية؟ الجواب بالتأكيد يكون no. وإذا سأل عن معاني الكلمات removed, excluded, or deported نجيب كما أجبنا في السؤال السابق: expel a foreigner طرد أجنبي from a country من بلد ما. Have you ever been placed in removal, exclusion, rescission, or deportation proceedings? هل تم وضعك في إجراء الاستبعاد أو الترحيل؟ كلمة excluded هي نفس كلمة exclusion، وكلمة deported هي نفس كلمة deportation. فالجواب يكون بكل بساطة حينما يسأل الضابط what does exclusion mean? What does deportation mean? Expel a foreigner طرد أجنبي from a country من بلد ما. Are removal, exclusion, rescission, or deportation proceedings, including administratively closed proceedings, currently pending against you? هل توجد إجراءات ترحيل أو استبعاد أو نفي ضدك موجودة حاليا مغلقة أو معلقة؟ الجواب بالتأكيد يكون no. وإذا تم السؤال عن هذه الكلمات فالإجابة تكون كما أجبنا في الأسئلة السابقة، نفس المعاني.
Have you ever served in the US Armed Forces? هل سبق لك وأن خدمت في القوات المسلحة؟ What does armed forces mean? ماذا تعني القوات المسلحة؟ Like military كالجيش. إذا كانت الإجابة no على فرع A فلا حاجة للإجابة على B و C. A. Are you currently a member of the US Armed Forces? هل أنت حاليا عضو في القوات المسلحة الأمريكية؟ الجواب no. Have you ever been court-martialed, administratively separated, or disciplined, or have you received an other than honorable charge while in the US Armed Forces? هل سبق لك وإن خضعت للمحاكمة العسكرية أو انفصلت إداريا أو تأديبيا أو تلقيت تصريفا غير مشرف أثناء وجودك في القوات المسلحة الأمريكية؟ What does court-martialed mean? ماذا تعني كلمة محاكمة عسكرية؟ Military court يعني محكمة عسكرية. Have you ever been discharged from training or service in the US Armed Forces because you were an alien? هل سبق وإن تم إخراجك من التدريب أو الخدمة العسكرية لأنك كنت أجنبيا؟ What does discharged mean? Tell someone to leave أن تخبر شخصا عليه المغادرة. Have you ever left the United States to avoid being drafted in the US Armed Forces? هل سبق لك وإن غادرت الولايات المتحدة الأمريكية لتجنب التجنيد في القوات المسلحة الأمريكية؟ هنالك احتمال أن يسألك الضابط عن كلمة drafted معناها تجنيد، ويمكنك الإجابة بكل بساطة بهذه الكلمات بأن يتم تجنيدك to be a soldier. السؤال رقم 42. Have you ever applied for any kind of exemption from military service in the US Armed Forces? هل قدمت أي طلب للإعفاء من الخدمة العسكرية في القوات المسلحة الأمريكية؟ الجواب هنا يكون no. What does exemption mean? ماذا يعني الإعفاء من الخدمة العسكرية؟ Being free from an obligation التحرر من مسؤولية معينة. Have you ever deserted from the US Armed Forces? هل سبق لك وإن هربت من القوات المسلحة الأمريكية؟ الجواب بالتأكيد يكون no. What does deserted mean? يسأل الضابط ما معنى كلمة deserted؟ هربت. To run away from something بأن تهرب من شيء ما. A. Are you a male who lived in the United States at any time between your 18th and 26th birthdays? هذا السؤال للرجال فقط. إذا كنت امرأة من تتابعين هذا الفيديو فالجواب يكون no ولا حاجة للإجابة على الفرعين B و C. أما إذا كنت رجل فهذا السؤال موجه لك. ترجمة السؤال بكل بساطة هو هل أنت رجل قد عشت في الولايات المتحدة بين أعياد ميلادك 18 و26؟ إذا كنت كذلك فالإجابة تكون yes بالنسبة للرجال فقط. B. إذا أجبت بنعم يجب عليك ملء الخانتين التاليتين، وهي الخدمة الانتقائية، تاريخ توقيعك على الخدمة الانتقائية وهي الخدمة العسكرية في الولايات المتحدة. تضع تاريخ التسجيل متى قمت بتسجيل الخدمة الانتقائية الخدمة العسكرية، ورقم الخدمة الانتقائية وهي Selective Service. هذه الخدمة فقط إذا كنت موقع عليها بين أعياد ميلادك 18 و26، فما بعد 26 فلا حاجة للتوقيع هذا لأن الخدمة الانتقائية فقط للأعمار بين هذه الأعمار فقط. أما فرع C فهي إذا أجبت بنعم على السؤال رقم 44 يجب عليك الإجابة على هذا الفرع. فعليك أولا إذا كنت لا تزال تحت سن 26 فعليك إكمال Selective Service
يجب عليك إكمال معلومات الخدمة الانتقائية The Selective Service Information وإرفاقها مع الملف. أما الخيار الثاني فإذا كنت بين الأعمار 26 إلى 31 سنة من العمر أو كنت 29 من العمر وقد قمت بملء استمارة INA Section 319A وهو قانون العنف الأسري، لكنك لم تسجل بعد في الخدمة الانتقائية، فعليك أن ترفق رسالة توضح سبب عدم التسجيل أو توفر معلومات عن الحالة المرسلة إليك من الخدمة الانتقائية مع هذا الملف. من المحتمل أن يسأل الضابط عن كلمة Selective Service. What does selective service mean؟ ماذا تعني الخدمة الانتقائية؟ الجواب يكون كالآتي: Service in the armed forces under conscription. خدمة انتقائية في القوات المسلحة الأمريكية تحت التجنيد الإلزامي. من سؤال 45 إلى حد سؤال 50 يجب أن تكون جميع الأجوبة yes. إذا كان الجواب no فعلينا إرفاق ورقة مطبوعة توضح سبب الإجابة بكلمة no على هذه الأسئلة. السؤال 45: Do you support the Constitution and form of government of the United States? Do you support the Constitution? هل تدعم الدستور and form of government of the United States والحكومة في الولايات المتحدة الأمريكية؟ الجواب yes. What does Constitution mean؟ ماذا يعني الدستور؟ The Constitution is the supreme law of the land. الدستور هو السلطة العليا في البلاد. Do you understand the full oath of allegiance to the United States؟ الجواب بالتأكيد يكون yes. هل تفهم معنى القسم للولاء للولايات المتحدة الأمريكية؟ Yes. What does oath of allegiance mean؟ ماذا يعني قسم الولاء؟ يكون الجواب كالآتي: To be loyal to the United States. أن تكون مخلصا للولايات المتحدة الأمريكية. What is an oath؟ ما هو القسم؟ الجواب يكون a promise to tell the truth. وعد بقول الحقيقة. Are you willing to take the full oath of allegiance to the United States؟ هل تريد أن تأخذ القسم الكامل بالولاء للولايات المتحدة الأمريكية؟ الجواب يكون yes. وقد يسأل الضابط عن معنى oath of allegiance. الجواب كما في السابق to be loyal to the United States. أن تكون مخلصا للولايات المتحدة الأمريكية. If the law requires it, are you willing to bear arms on behalf of the United States؟ إذا تطلب القانون ذلك، هل أنت على استعداد لحمل السلاح نيابة عن الولايات المتحدة الأمريكية؟ Yes. What does bear arms mean؟ ماذا يعني حمل السلاح؟ Carry guns against an enemy. حمل سلاح ضد العدو. If the law requires it, are you willing to perform non-combatant services in the US Armed Forces؟ إذا تطلب القانون ذلك، هل أنت على استعداد بأن تقوم بخدمات غير قتالية في القوات المسلحة الأمريكية؟ الجواب يكون بالتأكيد yes. فإذا كان الجواب no عليك أن توفر شرح يوضح سبب الإجابة بكلمة no. What does non-combatant services mean؟ ماذا تعني الخدمات غير القتالية؟ Duties that does not include fighting in the army. الواجبات التي لا تشمل القتال في الجيش. If the law requires it, are you willing to perform work of national importance under civilian direction؟ إذا تطلب القانون ذلك، فهل أنت على استعداد لإداء عمل ذا أهمية وطنية تحت إشراف مدني؟ Can you give me an example of national importance work؟ هل يمكنك أن تعطيني مثالا عن عمل ذا أهمية وطنية؟ Like helping the police to find people. كمساعدة الشرطة على إيجاد الناس.
يسعدنا إبلاغكم بأن الموقع الجديد أمير أصبح جاهز، ومن التغييرات الجيدة التي حصلت على الموقع هي ميزة Add to Cart والدفع عن طريق البطاقة أو عن طريق PayPal. فيمكنك الضغط على كلمة Add to Cart ومن ثم اختيار Debit or Credit، بعدها تقوم بملء البيانات، وهذه العملية تتم بواسطة PayPal. صحيح أنك تراه على موقعنا، لكن لا نجمع أي معلومات غير الاسم والرقم، رقم الهاتف والعنوان لإرسال الكتاب. وكتابنا كما تعرفون يحتوي على كل أقسام الامتحان، كلها ملخصة بشكل رائع لتسهيل عملية اجتياز الاختبار. الكتاب يتضمن ابلكيشن n400، اختبار القراءة والكتابة وال100 سؤال، كلها مترجمة مع طريقة نطق الأسئلة باللغة العربية. ومن أهم مميزات الكتاب أنه يحتوي على كلمات مفتاحية لتسهيل تذكر الإجابات. يعني تخيل أنك لا تحتاج إلى حفظ السؤال بالكامل، فقط تركز على هذه الكلمات المفتاحية. إذا سمعت الضابط لفظ هذه الكلمة يمكنك الإجابة بسهولة واجتياز الامتحان، ولا حاجة لتذكر كل الأسئلة لأنه صعب تذكرها.